عبيد طلع الولد عندي ملتم هيك على شله اللي هي مش احسن شيء. طيب. بفكر اجيب له جهاز هيك يلتهي فيه، يتسلى فيه، يضيع وقته بدل احسن ما شيء بتعمله. انا الصراحة بحترم الابو اللي زيك، واحد بده ابنه يمشي بالطريق الصح، من هون الواحد ببلش. بدي شيء اللي هو مش غالي، شيء شيء اللي يناسبه. يعني قضي 1500 2000 شيكل مليح. Plus minus، مليح. Find X Pro سعره 1600 شيكل، للاهداف الكبيرة بيجيب لحد متر، للعملات بيجيب من 30 ل 35 سم، كلياتهم متضبطه مع بعضه موت، بتسكر على بعضه، ضد المي، بطارية شحن، اضاءه شاشة، بيجي معاه شنطه، بيجي معاه ايد للحفظ، وبيجي معاه سماعه ذنين، واذا بتضيف اخرى 100 شيكل بتاخذ معاه pointer. شو ال pointer هذا؟ شو وظيفته؟ Pointer الكلام اللي بحدد لك وين العملة بالضبط للتحديد. 1600 شيكل مليح، مش كثير، بس بيعطي شغل مليح. هاي ع ضمانتي. بس شو 1600 شيكل قبال الولد يبعد عن البلد، على ضمانتي. يبعد عن الفوضى ويبعد عن الصحبة اللي هي مش احسن شيء. هذا الجهاز شغلة اداؤه يلتهي فيها. مليح وسعره اقتصادي للناس اللي زيك بدهم اشي لمبتدئين بدون راس مال كبير، ويقدروا يبلشوا ويبعدوا عن الاشياء اللي مش منيحة. ممتاز. اشتريت؟ اشتريت. تمام، افتح لك اياه وبنعلمك عليه في فيديو تعليمي. يلا، تاخذه مع يلا. الجهاز وخارطه، الخارطة هاي بتدلك وين المناطق الاثرية الممنوع تفوت فيها بالجهاز حسب القانون. ذهب.